هذه أفضل وصفة لشراب السعال يمكن عملها في المنزل، عليكم تجربتها. كوب من هذا المشروب له مفعول مهدأ لالتهاب الحلق والسعال، يحتوي على عسل مانوكا والليمون وخل التفاح والماء. العنصر النشط الذي يعطي أكبر قدر من الفوائد هو عسل مانوكا. عسل مانوكا هو نوع معين من العسل يحتوي على مواد كيميائية طبيعية مختلفة تخلق جميع أنواع الآثار المفيدة. على الرغم من أن عسل مانوكا يمكن أن يؤثر على نسبة السكر في الدم، إلا أنه يمكن أن يساعدك بعدة طرق مختلفة. في إحدى الدراسات، كان عسل مانوكا أفضل من المضاد الحيوي وأدوية معينة للسعال. كما ثبت أنه يقلل من أعراض التهاب الحلق. فوائد أخرى لعسل مانوكا: قد يساعد في علاج جميع أنواع الحروق. إنه مفيد في التئام الجروح والقروح وتقرحات الفراش، وهو علاج معتمد من إدارة الغذاء والدواء الأمريكية لشفاء الجروح وتقرحات الفراش. له تأثيرات مضادة للحساسية. له تأثيرات مضادة للالتهابات. يمكن أن يساعد في منع عدوى الجهاز التنفسي العلوي. له تأثيرات مضادة للتخثر. يدعم جهاز المناعة. يمكن أن يساعد في منع البكتيريا العقدية. قد يساعد في علاج التهاب اللثة وأمراض اللثة. لا يجب تضمين عسل مانوكا كجزء منتظم في نظامك الغذائي لأنه يحتوي على الكثير من السكر. ومع ذلك، بالنسبة للسعال أو التهاب الحلق، قد ترغب في تجربته. إليك كيفية صنع شراب السعال محلي الصنع. مكونات: 2 ملعقة كبيرة خل التفاح، 2 ملعقة كبيرة عصير ليمون أو حبة ليمون مخلوطة، 2 ملعقة كبيرة عسل مانوكا، 8 أوقية ماء. الطريقة: أضيفي جميع المكونات إلى جرة كبيرة، وضعي الغطاء عليها. رج الخليط واحفظه في الثلاجة. خذ جرعة واحدة، حوالي 1.5 أونصة، من العلاج في كل مرة. يمكنك القيام بذلك عدة مرات في اليوم. لا تسخن هذا الخليط. علاج منزلي آخر رائع للسعال أو التهاب الحلق هو شاي لحاء الدردار الزلق الساخن مع ملعقة كبيرة من عسل مانوكا. فقط تأكد من الانتظار حتى يبرد الشاي قليلاً لإضافة العسل. شكراً للمشاهدة.